السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع متابعين مجوهرات بابيلان من داخل وخارج الوطن. خوتنا احبابنا، toujours جديد و toujours السلعة المفقودة، toujours في المملكة موجودة. تمتعي سيداتي، تمتعي تمتعي. bon، cordon هذا يجي فيه la chaîne في ال or blanc في الوسط. يا السلعة vrai قوة. prix تاعو هذا ودي 53,520,000. البوا تاعو فيه 36.91. خوتنا احبابنا، toujours l'affaire عند مجوهرات بوابيلة و toujours السلعة المفقودة في المملكة موجودة. هذه اللي تحب تلبس وحدها، يعني متحبش تلبس كيما اللي يلبسوه. allez يا درا، اعطونا رايكم في التعليقات، هل هي جميلة ام جميلة ام جميلة؟ bon خوتنا، ربي يرزقكم الصحة والعافية والكثير من مجوهرات بابيلة. نذكركم بعنوان محل وسط مدينة بوليدة، باب الجزائر، رانا حدا la poste للحاج.